السلام عليكم. بسويكم برياني، بس برياني طريقة غير شوية. بصل، دجاج، زبادي، ثوم، زنجبيل، فلفل أحمر، كركم، ملح، كمون، كزبرة، گرم مسالة، ليمون. أوكي، كل شيء باخذ واحد واحد عشان نشوفه. بس فلفل إذا تبون زيادة شوي زيادة، عشان أنا أبغى شوي زيادة خذيت زيادة. باخذ دياي، خذيت الجدر كبير عشان الجدر كبير شوي يطلع حلو. كل شيء خاشقة واحد واحد خذيت أنا. أوكي، ثوم، زنجبيل، بسم الله. اثنين. أوكي، بسوي 10 دقيقة بس بخلي شي، عقب بحط الزبادي والليمون. الحين هني بسوي سويت زيت حار. يلا الحين بسوي بصل، شوية ملح، شوية بس عشان يستوي يابس. الحين استوى 10 دقيقة، بحط زبادي. بسم الله. أوكي، حطينا الزبادي. الحين بحط عصير ليمون. الحين بخلط. الحين بخلي نصه. تعرفوا شو اسوي؟ يدوتي كانوا يدوه في الليل، حط فلفل احمر، زنجبيل، هالسوالف بهارات كله خلي حط كان وخلي، يعني غطي وخلي في الليل. باكر الصبح اقوم وحط زبادي، بعد خلي نص ساعة، ساعة، ساعتين، خلي بعد حط البصل، خلي بعد حط الثوم. الحين هكذا الوقت عندنا ماشي. انا قلت بس بسوي شي، ووايدين ما يحبون بعد حطون في الليل. انا الحين بحط بصل. اوكي، بخلط. حطيت بصل استوى 10 دقيقة. الحين زيت، أنا سويت بصل، ها زيت بحط شوية بس، خلوه. الحين حطيت ماي. الحين بحط جرفة، هيل، بسمار، والبهارات هذا كله، خلو ما يطبخ زين. كزبرة وكمون، كزبرة والنعناع. أوكي، الحين بتشوف بعد استوى ماي. الحين بعد بحط كزبرة والنعناع. هاي طبخ زين. الحين نحط عيش. بسم الله. ها حطينا ملح، ما بخليه عيش طبخ وايد يستوي لين، لا. اوكي، الحين اول شي طلعنا واحد ما استوى واحد كامل. الحين داخل ديايها بس حطيت مسالة وحط عيش، بعدين لا طول بطبخ. الحين بخلي تطبخ دقيقتين، عقب بشيل بعد. نخلي تطبخ دقيقتين. الحين بحط هنا. الحين بعد بخلي طبخ شوية، بعد ما خلص ماي مال طبخ بحط هني شوية بعد. اوكي، عيش بس باقي شوية عشان نحن دياي بدون طبخ سوي برياني. اوكي، الحين اول شي حطينا عيش شوي استوى، شوية استوى بس، عقب حطينا عيش بعد زيادة استوى شوية. الحين ها شوي زيادة عشان ما الدياي بطبخ ما بيستوي لين. الحين حط عيش بعد. يلا بسم الله. اوكي، الحين حط حليب الزعفران داخل حليب، انا حطيت زعفران. اوكي، هني حط بودر مال هيل. كزبرة، نعناع، شوية حط لون شوية بس. ما بغيت. أحط بصل أحمر. يلا 5 دقيقة بالطبخ چلا كبير، بعدين بسوي سلطة. بسوي چلا كبير، بخلي طبخ بعد. خلصنا.